وبكده اكون خلصت معاكم البنجر باسهل طريقه مضمونه جدا عشان تاخدي منه الفايده بتاعته كامله. لو كلتي كل يوم طبق زي ده هتضمني نسبه الحديد اللي في جسمك انها تعلى، ونسبه كمان الاكسجين اللي في الجسم. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ان شاء الله وتستفادوا باي معلومه منه. لو عجبكم ادعموني بلايك واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وبألف هنا وشفا. تعالوا نشوف عملنا الحاجات الحلوه دي ازاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ عايزين بقى نتكلم النهارده عن مكون حلو قوي للبشره وللشعر وتجديد الخلايا، وفي سعرات حراريه، في كمان 4 جرام من النشويات. ده كمان مفيد جدا لمرضى الضغط، بيجدد خلايا الكبد، بينقي الدم. اي انسان عنده نسبة من زي ما بيقولوا كده الحديد اللي ناقص في الجسم او مخزون الحديد نفسه، المكون ده حلو جدا لكل ده. ما عدا طبعا في ناس كتير ما بتتكلمش عن الموضوع ده، بتقول بس الفوائد. انا بقول لكم بقى اي حد عنده الكالسيوم ناقص في جسمه فمالوش لازمه خالص ان انت تاخد البنكر. يعني تبقى مثلا عامل تحاليل او حاجه فيها الكالسيوم ناقص، لازم نعدل الكالسيوم الاول في الجسم ثم بعد ذلك ناخد البنكر. ده غير كمان ان هو بيحتوي على ماده حلوه قوي بتدخل في الدم وبتعلي نسبة الأكسجين اللي بتوصل للمخ. ناس كتير جدا بتعاني من الأرق، من عدم الاتزان، من عدم النوم، من حاجات كتيرة قوي، من التركيز، عشان خاطر نسبة الأكسجين اللي ما بتوصلش للمخ. ده في كمان ناس بتشرب العصاير بتاعة البنجر مع الجزر عشان بتقوي الجسم والعضلات، الكتلة والأنسجة، كل حاجة في الجسم حلوة جدا بيعملها البنجر. تعالوا اقول لكم بقى على ايه طريقة واحدة بس النهاردة من طريقة البنجر، اللي هي هغسله كويس جدا واقشره وارجع لكم. عندي هنا قطعت البنجر بالشكل ده بعد طبعا ما غسلته وقشرته كده وحطيته في قلب حلة. هنزل بقى عليه بالمية بالشكل ده، خلي المية تبقى مغطياه عشان هو بياخد سنة غلوة كده بسيطة من على النار، يعني بياخد سوا شوية بسيط. وبعدين هتحطي عليه شوية سكر، طبعا انا بحبه بالطريقة دي، في ناس ما بتحبوش بالسكر، ممكن تعمله كده تسلقه عادي جدا وتاكله. في ناس بتحبه بالليمون، طبعا اي طريقة انت بتحبيها تعمليها. وهغطي عليه واحطه على النار عشان يستوي اول غلوتين، وبعدين وطي خالص وسيبيه يستوي براحته على الاخر. هنا البنجر بدأ في الغلو بالشكل ده، غلي كده، هوطي بقى عليه خالص لحد ما يستوي.